قد ايه تقريبا بتحطي مهر للبنت بس بدك تروحي تخطبي لابنك او انه انت بشكل عام قديش تقريبا المهر؟ مش اقل من 400 500 ليرة ذهب. اف، مش كأنه كتير؟ بتستاهل بنتي اكيد. طيب كم أخر أو كم قدم؟ لا، كم أخر. طيب واللي مقدم؟ المقدم ممكن تكون أقل، لأنه هي بتكون منقي العريس وهي بدها إياه، فما بهمني، بس أنا بهمني إنه حافظ على بعدين ما يتركها. طيب بالنسبة لإلك ليه بيحطوا المهر؟ لنحافظ على خط الرجعة، وبعدين بالشرع والدين هذا مذكور لنحفظ حقوق البنت. طيب شكرا لإلك. مش أقل من 400 500 ليرة ذهب. اف، مش كأنه كتير؟ بتستاهل بنتي أكيد. طيب كم أخر أو كم قدم؟